السلام عليكم، اهلا بكم في قناتي. يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه المولد النبوي الشريف. هنعمل مع بعض الحلويات السمسميه الفوليه، وكمان الحمصيه وملبن عين الجمل اللي سعره السنه دي بيبتدي من 400 جنيه ومعدي بقى، دخل في التسعميات كده. فهنعمله بطريقه جميله جدا. بصوا شكله عامل ازاي، ومليان عين جمل، ومش هيكلفنا 85 جنيه. تمام. اول حاجه هنعملها بقى، بسم الله الرحمن الرحيم، نجيب الملبن. ضروري جدا ان الملبن بتاعنا يكون طري وطازة وفريش وانتاج حديث، علشان لو ناشف هيطلع بشع. لو انتاج قديم هيبقى مرطب ومش هيفرد معاكم ولا اي حاجة. هنجيب سكر بودر وهنجيب نشا، نخلطهم مع بعض مقدار متساوي من الاتنين. وهنبتدي نجيب قطعة الملبن بتاعتنا ونفردها عليها، ونحط كيس بلاستيك طبعا تحت وكيس بلاستيك من فوق. وهبتدي افرد بالنشابة بتاعتي كويس جدا. هو ملبن عين الجمل اصلا بيتعمل من الملبن، فالملبن خلاص احنا نجيبه. هي دي بقى الحيلة او الفكرة كلها اللي احنا هنعملها. وهبتدي الف مرة والتانية ما كترش، والفرد بتاعه يكون السمك بتاعه رفيع مش تخين. تمام. نص كيلو من الملبن ب35 جنيه، و50 جنيه عين جمل هيعملوا معاكم نص كيلو من الملبن عين الجمل. يعني ب85 جنيه عملتوا نص كيلو من الملبن. متخيلين؟ طبعا النشا والسكر والبودر عادي، لو سكر عندنا وعندنا مطحنه في البيت بتاعه الخلاط هنطحنها، وشويه نشا مش هيكملوا معاكم اي حاجه خالص. نبتدي نلفها رول كويس. اهم حاجه واحنا بنفرد الملبن بتاعنا، لو في نشا باي شويه ميه كده نشيلها علشان الملبن يمسك في بعضه. هبتدي بقى له كده في النشا والسكر البودر، واجيب الاسترتش عادي من السوبر ماركت بيتباع او اي بتاع منظفات، تقريبا بتبتدي من 15 جنيه الرول. وهنبتدي نلفه كده عكس عكاس زي البونبون، نعكسه كده عكس عكاس. ونبتدي ان احنا نلفه كويس علشان واحد ما يرطبش مننا، اتنين ما ينشفش ويحجر. ف ونحافظ عليه. بحط شويه نشا من السكر البودر وابتدي الف. طبعا اعملوا الاحجام اللي انتوا عايزينها. ادي الحجم الكبير وده الحجم الصغير. انا بالنسبه لي طبعا بفضل الحجم الصغير، براحتكم تماما. خلصنا الملبن خلاص، ندخل بقى في الحلويات الباقيه، وهو اللي انا هقوله ده دلوقتي مع شويه تريكات ناخد بالنا منها. كوبايه من السكر يعني 250 جرام، نص كوبايه من عسل الجلوكوز يعني 125 جرام، تلت كوبايه من الميه يعني 80 ملي. هنبتدي نغليهم على النار ونسيبهم كده شويه. واول ما هيغلوا كده هنعدي دقيقه، وبعد كده نجيب طبق فيه ميه بتلج زي ما احنا عاملين، لازم تكون ميه ساقعه. وهبتدي اقلب وانقط نقطه كده علشان اتاكد ان الكوره بتاعتي وصلت لمرحله، بصوا انها ما اتشكلتش زي الاولانيه، لا بتتكسر اتنين. ما دام اتكسرت اتنين يبقى احنا تمام جدا كده. فورا اروح جايبه الكربوناتو او البيكنج صودا، وابتدي ان انا رشه خفيفه جدا يعني على حرف المعلقه، واحط رشه من الملح وكيس فانيليا، واقلبهم واحطهم على طول واطفي. او لو احنا مش عايزين نعمل التلج اللي هو اوصل لمرحله الذهبي الخفيف اللي احنا شايفينه ده، اول ما هنحط البيكنج صودا على طول يا جماعه هتفور معانا، عشان تبقوا عارفين. فيا اما اعمل اختبار التلج، يا اما استنى تبقى اللون الذهبي الخفيف اللي قصادنا كده، يبقى ده تمام جدا. نسخن بقى ايا كان اللي احنا هنحطه. اولا السمسميه ده وزن 300 جرام، ناخد بالنا من الاوزان جدا. 300 جرام من السمسم انا سخنته على البوتاجاز عادي في حله على نار هاديه خالص، على ما الكراميل اتعمل كان هو سخن. او تدخلوه فرن براحتكم، انا ما بحبش في الفرن، انا بحب البوتاجاز احسن. وبعد كده هبتدي اخد الكراميل احطه على السمسم وابتدي اقلبهم مع بعض، اللي هو كاني بغلف المكسرات بتاعتي او ايا كانت بقى الحاجه اللي احنا هنعملها، او اللي هي الحلويات بتاعت المولد عامه. وابتدي احط رخامه عندي، على الرخامه احط الزيت بتاعي، دهنة زيت كده حلوة بس ما تكونش كتير، انا مش هقلي، انا بس بدهن زيت. وعشان انتوا هتشوفوا دلوقتي ان زي ما هو لازق في المعلقة الخشب، مش هيبدأ يطلع، مش هيطلع غير بالزيت. وهبتدي احط مع حبة زيت في ايديا، وابتدي انضف المعلقة واخد بالي. طبعا هو سخن انا مش قادرة المسه، بس هي الميزة ان احنا طبعا في الصيف فهو مش هيقفش مني بسرعة، هياخد وقت. لكن لو احنا في شتاء طبعا لازم تكون حركة ايدي اسرع من كده بمراحل. واي حركة هتلمس اي حاجة هتلمس الحاجات بتاعتنا لازم يكون فيها زيت، ضروري جدا. وبعد كده ابتدي بقى ايه، بنشابة ادهنها زيت كويس، او جوانتي في ايدي وادهنه زيت كويس.
وابتدي افرد. بس الجوانتي خلي بالكم ان انتوا عشان تستحملوا فلازم هتحطوا الاول ورقه زبده، وبعد كده ورقه الزبده دي خلوها احسن حاجه انها تكون مدهونه بالزيت، وبعد كده بالجوانتي تبداي تضغطوا لغايه ما تبدا ايديكم تستحمل الحراره. تمام. ابتدي بقى بالنشابه افرد السمك اللي احنا محتاجينه، تحبوها تخينه تحبوها رفيعه براحتكم جدا، حتى لما تيجوا تقطعوا برضه قطعوا زي ما انتوا عايزين. انا هوريكم دلوقتي ان انا قطعتها على يعني مربعات وبعد كده عملتها صوابع، يعني عادي التشكيل براحتكم، لكن اهم حاجه انها ما تنشفش مننا، يعني ما سيبهاش واقول بعدين هقطع، لو نشفت مننا نيجي نقطع هتتكسر. فناخد بالنا جدا لازم تكون دافيه واحنا بنقطع. انا ببتدي بس اقفل، انا ما بحبهاش تخينه، انا بحاول ارفعها على قد ما اقدر. طبعا احنا عارفين كميه السكر اللي هي هتبقى محطوطه فيها، فبنحاول نقلل اللي هو يعني ايه، الواحد كده بياخد قطمه وخلاص خلصت على كده، متبقاش بقى تخينه قوي، لا تبقى رفيعه حلوه. وهبتدي بقى اقفل بالنشابه كويس. طبعا انتوا شايفين اهي ابتدت انها تمسك في بعضها، الاطراف لسه سخنه فما بتمسكش مني، هتمسك دلوقتي وهتشد وهتعمل العرق بتاعها المظبوط. اهو انا بحاول ان انا اظبط الجناب. طبعا الاحرف دي كلها احنا بنشيلها على الجنب، بناخدها تيست بندوقها، مفيش اي مشكله خالص كده. طبعا انا قادره استحمل الحراره. طبعا لو هتشغلوا مروحه عشان تسرعوا، لان طبعا الجو الحار اللي احنا فيه، بصوا الاطراف اهي ابتدت تنشف ازاي بسرعه، هي ما بتاخدش وقت، لان القرم بيبقى واصل لمرحله خلاص هو لو اتساب هيعمل معانا على طول. طبعا انا بجسها بشوفها ينفع تتقطع دلوقتي ولا لا، فلقيتها لسه سخنه. طبعا اللي عايز يجس اي حاجه اذا كانت سخنه ولا لا، فمن عند المعصم كده، الصوابع ما المعصم هو اسلم حاجه، هو اللي هيديكوا درجه الحراره مظبوطه للحاجه بتاعتنا. بصوا طبعا لزقت، شايفين بقى الحبه دول لزقوا في الحله خلاص، عشان كده بقول لكم هي ما بتاخدش وقت. ليه؟ لان دول طبعا حبه رفيعين جدا فدول مسكوا، طبعا هي هنا لسه طبقات على بعض فلسه ما مسكتش. وطبعا الستانلس او الالومنيوم عامه بتوصل لحراره اعلى فبتخلي الحاجه تنشف معانا بسرعه. هبتدي اهو اقطع كده. طبعا انا اكتشفت في الوقت ده ان انا نسيت احط زيت في السكينه، فطبعا هي معصلجه معايا وبتلزق وكل حاجه. مفيش خطوه تكونوا بتعملوها في حلاوه المولد النبوي الا لما تكون فيها زيت، ايدينا فيها زيت، الرخامه فيها زيت، اللي بنقطع بيه فيه زيت، اي حاجه لازم، لان الزيت هو اللي هيخلي، بصوا هي ماسكه ازاي، الزيت هو اللي هيخليكوا تعرفوا تتحركوا بسهوله كامله. حتى لو هتشتغلوا بمخرطه، على فكره المخرطه عادي تقطع معاكوا تمام. انا بقى هنا هبتدي اجيب زيت، هتشوفوه دلوقتي، وابتدي ان انا احط الزيت على السكينه عشان اعرف اقطع كويس جدا. بس اهم حاجه احب اكد عليها، انا سايبه دي مش عامله لها اي قط، وبرغي فيها كتير علشان اقول كل الحاجات اللي ممكن تتقال وكل الحاجات اللي ممكن تغلطوا فيها او اي حد يغلط فيها. عادي انا غلطت اهو، انا كمان اهو في السكينه نسيت احط زيت، فبحاول ان انا اوضح كل شيء. الاطراف طبعا ما بتترميش، ناخد بالنا السكينه طبعا عشان ما يبقاش الزيت يعني احنا واحنا بندهن الزيت ما يعورناش احنا كده، لان السكينه طبعا دي حاميه جدا. انا بس بمسح كده عليها بايدي اللي هي تطول شويه من الزيت. بصوا بقى فرق التقطيع هنا لما حطيت الزيت، بصوا شايفين، بشيل السكينه براحتي وبحطها خلاص. هنا خلي بالكم هي ابتدت تشد مني، يعني انا اتاخرت شويه عليها. دايما خلي بالكم في حلاوه المولد بالذات عشان العرق اللي بيتعمل من الكامل، فبتبقى خطواتنا محسوبه جدا. لو احنا شغالين في وقت فيه الجو مش حر فيه فنسرع ايدينا شويه، لو احنا شغالين في مكان فيه تكييف طبعا ايدينا اسرع من كده بكتير، لو احنا شغالين قدام مروحه برضو نشد حيلنا، فكل وقت وبيبقى ليه درجه في التعامل معاه. لكن مجمل الكلام ان ايدينا تكون سريعه شويه، زي ما قلت ان المعصم هو اهم درجه لدرجات الحراره، هو المقياس بتاع درجات الحراره. اول ما الاقيها ابتدت تبقى دافيه والمعصم مستحملها يبقى كده تمام جدا، اشتغل وبسرعه. ما يكونش جنبنا اطفال طبعا، نخلي بالنا. وهبتدي اقسم واسيبها، لازم اشيلها من مكانها احررها من مكانها علشان ما تنشفش معايا على الرخامه بنفس الوضع والاقيها لازقه مني في الرخامه. طبعا بتتقطم بكل سهولة. هناخد حاجتين مع بعض، القطمة والهشاشان، يعني الكربوناتو او البيكنج صودا هيخلي الهشاشان معاكم رهيب.
نيجي بقى للفولية. الكلام اللي انا هقوله ده هينطبق على كله. الفولية او الفول، اللوز، العين جمل، البندق، الكاجو، الفستق، دول 250 جرام او 500 جرام. يعني المقدار اللي انا عاملاه ده 250 جرام بتاع الكراميل. 250 جرام منهم، مش 300. ليه؟ علشان دول اتقل في الكثافه بتاعتهم عن السمسم والحمص. طبعا بنجيب الفول بتاع حلويات ني اللي هو لونه احمر، القشره بتاعته لونها احمر، وبنقشرها. طبعا انا جايباه متقشر جاهز. وبعد كده برضه بسخنه على البوتاجاز لغايه ما ابتدي الاقيه ان هو سخن، وادهن الرخامه بتاعتي زيت. طبعا هو انا هنا برضه الغلطه التانية، شوفوا انا عامله الفيديو كله اخطاء. طبعا اكيد انا مش متعمده اعملها بالاخطاء، هي اخطاء حصلت مني وعادي جدا كملتها واستفاده. الزيت الكتير هيخليها بتجري منكم زي ما انتم شايفين معايا كده، وهيبقى حوار ان احنا نلمها عايز ايه، سرعه كده جامده. لكن احنا نحط شويه زيت كاننا بندهن اي صاج، فناخد بالنا من رشه الزيت. هبتدي بعد كده ان انا برضو بنشفها. طبعا ربع كيلو فول للامانه مش هيعمل معاكم حاجه، ادي الكميه كلها بتاعت ربع كيلو الفول، فتقريبا هتطلع معاكم 6 مربعين او 9 صوابع، مش اكتر من كده. فطبعا احسبوا الكميه زي ما انتوا عايزين. ادي الفول اهو، هبتدي برضو اقطعه بالسكينه. طبعا الزيت مرمطني للامانه، ناخد بالنا. عايزين تطلعوها صوابع اهي تمام، عايزين تطلعوها مربعات زي انا ما عامله كده برضو تمام جدا. بصوا اهو. هبتدي برضو لازم احررها دايما، اي حاجه هقطعها لازم تتحرر كويس معايا من الرخامه علشان ما تنشفش عليها. نفس الموضوع في الحمص. الحمص لازم يكون متقشر، انا برضو جايباه متقشر. وابتدي ان انا اقلب فيه الكراميل معاه كويس جدا علشان يندمج كله مع بعضه. 300 جرام من الحمص، ناخد بالنا جدا من النقطة دي، مش 250. الكثافة بتاعته بتبقى خفيفة. برضو نفس الموضوع، هبتدي ادلوه على او احطه على الرخامة بتاعتي. هنبه الزيت اللي انا بدهن بيه الرخامة او بشتغل بيه، زيت ما يكونش ليه ريحة، ما ينفعش زيت قلي، ما ينفعش زيت من بتاع التموين خالص. زيت دوار الشمس او زيت ذرة، ايا كانت الماركة بقى، بس يكون دوار الشمس او ذرة عشان ما يكونش ليه ريحة. اهو هبتدي برضو اقفلها كده وتتقطع والسكينة تتعمل وكل حاجة وتطلع معاكم الحلويات زي الفل. دي برضو الحمص مش هيرمي معاكم كتير، فطبعا 600 جرام هرمي معاكم حبة حلوين. هنقطعها برضو، هنستنى لما تنشف شوية ونبتدي ايه نحرر كده. وادي كل الحلويات بتاعتنا اهي. بصوا شايفين المنظر ده؟ بصوا بتتقطم معايا ازاي، كل حاجة بتتقطم ازاي. مفيش احلى من كده. على فكرة التكلفة هتبقى حاجات لا تذكر بالنسبة للجاهز. انا بكلمكم في بتاعة عسل الكلوكوز، برطمان عسل الكلوكوز مش هيكمل 75 جنيه، هيعمل معاكم كمية كبيرة، هو تقريبا نص كيلو. بكلمكم في سمسم، فول، حمص، ملبن. طبعا 85 جنيه، انا حسبت لكم الحسبة في الاول خالص. يعني الحوار كله مفيش اسهل ولا ابسط من كده. جربوا الحلويات، هتعملوها في البيت ومش هتشتروها من بره تاني ابدا. وبألف هنا، وكل سنة وانتم طيبين.